Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Donc aujourd'hui, on va faire une notion de cours très importante. اللي تتحط كما قلنا في le FM ou في le passage. هو le type datetime. Donc le type datetime, هنا غنحاولوا نشوفوا rapidement des exemples. Donc type datetime هو le type ديال la date. Par exemple, باغي نديروا la date 25 شهر 12 2015. Donc كيفاش تكرييو هاد la date؟ Donc بسهولة تتكلاري واحد variable date1 par exemple, type ديالها date time. وتتعيطوا على الكونستركتور. هذه سيت اون كلاس، دونك تعيط على واحد الكونستركتور ديال لا كلاس نيو دات تايم وتعطيها لاني لو موا و لو جور. تقدر كاع دير هنا انت بوان بارس كونسول بور ريد لاين، انت بوان بارس كونسول بور ريد لاين، انت بوان بارس كونسول بور ريد لاين باش يدخلهم لكم لوتيليزاتور. ورا بغيتي تافيشيها تدير كونسول بور رايت لاين سميت الفاريابل بوان تو سترينغ. As a compris. Donc, il y a une variable de type datetime. هنا créer par exemple date2 variable واحدة new datetime. هنا لا الشباب شنو عطيتها؟ l'année ou le mois ou le jour ou الساعة والدقيقة والثانية. دونك لاحظتوا نقدر نعطي الساعة والدقيقة والثانية ونافيشيها، غتافيشي لي الساعة والدقيقة والثانية. نتيستيوها. بسم الله. دونك نتسناو لا كونسول تطلع لينا باش نشوفوا الريزولتا واش هو هذاك ولا كاين شي ايرور. Donc très bien, donc la console. Donc très bien. Alors لاحظتوا 12 25 2015 هنا باغ ديفو. لاحظتوا باغ ديفو تعطيني 12 حيت ما عطيتش هنا الساعه والدقيقه والثانيه. لاحظتوا عطاتني 12. دونك très bien. هنا واحد الخطا كاين في ليكزيكسيون. هنا خصني ندير ماشي دات 1، خصني ندير دات 2 في الثانيه. بسم الله. تري بيان. لاحظتوا دابا هنا عطاتني 10:30 و50 ثانيه حيت هنا دخلت ليها توقيت. نقدر كما قلنا ندخلوها بانت بوان بارس. كاين طريقه اخرى بغيتي تدخلها، دونك نديرو عاوتاني نفس الحاجه. نديرو اكزومبل واحد اخر. نقدر ندير هنا باغ اكزومبل دات تايم دات 2 دات 3 باردون، وغندير هنا باغ اكزومبل يا ندير انت بوان بارس. ندير واحد الطريقه، نقدر ندير هنا دات تايم. هادي ميثود مزيانه. بوان بارس راه بغيت نقرا باغ اكزومبل من عند ليوتيليزاتور، ونقول ليه هنا console point read line. هادي مزيانه. ونافيشي دات 3. دونك اكزيكوتي. دونك تري بيان. دابا يعطيني ندخل ليه باغ اكزومبل 13 باغ اكزومبل شهر 1 2020. هنا كاين شي ايرور جو كخوا في الفورما. خصني نجربو بتيغي. Donc, par exemple, le 12, par exemple, tiré 5 tiré 2020. Donc, très bien. Donc, 9 تدخل bien sûr ديرو tiré. مزيان.
نكملوا. لازم غادي نسميوها، ماشي مشكل التسميه، نسميها هذا ماشي مشكل. دونك نكمل. ان اوتر اكزومبل، هادي هاد دات تايم سي اون كلاس، قلنا كاين عندها دي فونكسيون. بحال دابا هاد لا فونكسيون، بغينا نتيستيو هاد لا فونكسيون اش دير، سي هاد لا فونكسيون اش دير. دابا الشباب خصكم تفرقوا بين هاد لا فاريابل اللي كرينا دو تيب دات تايم، وملي تدير دات تايم هادي لا كلاس تدير بوين تخرج لك لي فونكسيون ديالها. بحال دابا كاين واحد لو شون، هادي الشون تيتسمى مين فاليو، ان شون بليتو ماشي فونكسيون اللي ما عندوش البارامتر الاقواس. دونك هذا ان شون ماكس فاليو، هذا تيعطيك غير لا دات مينيمال ولا دات ماكسيمال اللي كاينه تقدر تحط في سي شارب. دونك هادي غير راه بغيتو تعرفوها، ماشي مهمه بزاف صراحه. دونك دونك لاحظتوا تعطيك لا دات مينيمال ولا دات ماكسيمال، لا دات باردون لا دات ماكسيمال. هنا تري بيان. نرجع هادي باش مبقاش ندخل، غنرجع هنا كومونتير مزيان. نشوفو نتيستيو دوطخ كاين بزاف لي فونكسيون في الدات تايم، حنا نتيستيو غير شي وحدين. بحال دابا نشوفو هنا، قبل ما نشوفو التايم سباين، التايم سبان زوينه. دونك نشوفو الدات تايم بوان ناو هي الاولى. دونك هادي مزيانه. دونك اش دير باغ اكزومبل هاد دات تايم بوان ناو. دونك كرينا واحد لا فاريابل سميناها توداي، وعطيناها دات تايم بوان ناو، راكم باينه. دونك دات تايم بوان ناو تعطينا الوقت، لا دات الحاليه. دونك وهنا راه درنا باغ اكزومبل هاد لا فاريابل بوان اد دايز. دونك هاد لا فونكسيون اد دايز اش دير، تتاجوتي 30 يوم لهاد توداي وتتروتورنيها. دونك درت واحد نيو دات 2، راه فيشينا غنلقاو اليوم زائد 30 يوم. دونك نتيستيوها. دونك نتيستيوها. دونك هاد اد دايز عقلوا عليها بعد ما تتحط في الوطني، تيوكم تبغيو تاجوتيو دي جور ولا شي حاجه. دونك ودات تايم بوان ناو حتى هي مهمه. هاد ناو دونك اكزيكيتيو نشوفوها. دونك باغ اكزومبل هاد دات تايم بوان ناو، دونك عطاتنا فين هي. دونك التاريخ الحالي اللي هو لو 19 جوج. دونك 19 شهر جوج 2021. ملي زدت عليه 30 يوم دونك تعطاني لو 21 شهر 3 2021، وبيان سور بالدقيقه انسي دو سويت. دونك هاد اد دايز مزيانه. دونك تري بيان. كاين بزاف لي فونكسيون، حنا ما غاديش نقدروا نديرهم كاملين. شوفوا هنا باغ اكزومبل هادي حتى هي مزيانه. في الدار غتحاولوا تيستيهم الشباب كاملين. هنايا باغ اكزومبل هنا شنو هي التايم سبان. ماشي ضروري ديروا سيستيم، لان حنا دايرين يوزين سيستيم، ماشي ضروري تبقاو ديروا سيستيم بوان. تايم سبان واحد لا كلاس هي سمينا واحد فاريابل ديوريشن، يعني اون ديوري ايكال نيو، ماشي ضروري تبقاو ديروا سيستيم بوان. نيو تايم سبان وعطينا شحال من جوغ وشحال من ساعه وشحال من دقيقه شحال من ثانيه. دابا استعملت واحد لا ديوري. هاد التايم سبان ماشي بحال دات تايم. دات تايم تعطينا واحد لا دات، تايم سبان بحال واحد لا ديوري. باغ اكزومبل هنا الديوري ديالنا هي 30 يوم وصفر ساعه وصفر دقيقه وصفر ثانيه. دونك هاد لا ديوري علاش نديروها؟ تنقدروا بعض المرات نبغيو نزيدوها في واحد لا دات. باغ اكزومبل هاد لا دات نيو دات 1 درنا هي دات تايم بوان ناو. دونك هاد دات تايم بوان ناو هي لا دات دوجوردوي. ودرنا بوان اد، هاد اد دونك شلنا اد دايز فونكسيون وشلنا حتى بوان اد. الا درتي واحد لا دات، واحد الفاريابل دات درتي ليها بوان اد، تعطيها واحد تايم سبان، واحد لا ديوراسيون تايم سبان اللي باغي تاجوتي. بحال دابا لا دات اكطويال
غتزيد ليها 30 يوم غترجع لي في هاد لا دات جديده وغنافيشي لا دات جديده. المهم التايم سبان راحتو لا دات جديده هي زدت ليها حتى هي 30 يوم. تري بيان. دونك عقلوا عليها بحال دابا اش غادي ندير. غنرجع السطر شي دات كنا دايرينها قبيله بحال دابا دات 1 هادي شحال كان فيها 2015 شهر 12 25. دونك هاد دات 1 حتى هي غنزيد ليها بوان اد نعيط على لا فونكسيون حتى تخرج لي اد دايز اد اورز. هادشي كاملين تيستيو في الدار. كاين اد دايز قلنا تتاجوتي لي جوغ اد اورز تعطيها شحال من ساعه بغيتي تاجوتي لديك الدات. الحمد لله شكون لله. دونك وكاين اد ميلي سكوند دونك اد مينوت شحال من مينوت اد مونت بغيت تاجوتي شحال شي شهر اد سكوند فهمتوا ولا لا. اد ييرز دونك هنا بغيتي تاجوتي دي زاني لواحد لا دات. دونك هادو تيستيهم في الدار كاملين. دونك هنا ندير غير لا فونكسيون قلنا بوان اد. دونك لا فونكسيون بوان اد تنعطيها هادي اون دوراسيون. ولا درتي بوان اد تعطيها تايم سبان. درتي بوان اد دايز تعطيها واحد لونتي هو النومبر دو جور. ها تيستينا درتي اد ييرز تعطيها واحد لونتي ولكن تكون هو عدد السنوات. دونك دابا غندير بوان اد غنزيد ديوريشن وغندير واحد الفاريابل نديرها باغ اكزومبل هنا نيت من بعد نخدم بنفس الفاريابل. هاد نيو دات 1 باردون نيو دات 1 وندير تتساوي صافي. دونك دابا غيتافيشا ليا ونعاود ندير اون كونسول بور رايت لاين. صافي. دونك دابا هنا في الاول غتافيشا 30 يوم زائد لا دات اكطويل ولكن هنا من بعد غتافيشا 30 يوم زائد لا دات 2015 ديك اللي قلنا شهر 12. دونك نتيستيوها بسم الله. لاحظتي هاي 2016 ولات 24 شهر 1 2016 فهمتوا ولا لا. لان زديت هذيك دات 1 وزدت ليها لا ديوراسيون. هنا تقدر دير شحال من ساعه بغيتي تاجوتا لازم نديرو 10 د السوايع. هنا شحال من دقيقه 20 دقيقه شحال من ثانيه انسي دو سويت. دونك غتلاحظوا تزاد باغ اكزومبل 10 د السوايع على دابا شحال دابا 12 غتزاد 10 د السوايع. دونك تخايب ولات دابا 10 فهمتي ولا لا. مزيان. دونك حنا نكملوا في هادشي ديال لي دات تايم نشوفوا شي حاجه اخرى نقدروا نتيستيوها. دونك كما قلنا في الدار تيستيو اديير حتى هي وتيستيو كلشي. نشوفوا هنايا البارسين حتى هي مزيان الديفيرنس. نشوفوا هنا حتى هادي زوينه نتيستيوها. راه كنتيستيوها حتى لهنايا. لي زوطخ الشباب في الدار تيستيو هنايا. بحال دابا بارسين سيبوزون دابا واحد لاشين د كاركتير فيها ويدنسداي الاربع 30 ديسمبر فاصله 2015. هذه تقدر تحولها راه كانت بحال هكا بهذا الفورما تحولها الفاريابل دو تيب دات تايم. تدير دات تايم بوان بارس وتعطي هذيك الشين د كاركتير وغتحولها لدات تايم. دونك هذه راه بغيت تعرفوها. دونك هنا سيبوزون بغينا نحسبوا لا ديفيرونس اونتر دات 1 و دات ديجا مديفينينيهم بلا ما نديرو هنا. تري بيان. دونك بغينا نديرو لا ديفيرونس بين واحد دو دات. دونك حيدو هادي قلنا هاد السيستم ماشي ضروري نبقاو نديروه. دونك هنا درنا واحد دات 1 شنو فيها هاد لا دات ودات 2 فيها هاد لا دات. دونك الفرق بيناتهم هنا درنا واحد دات 3 باغ اكزومبل فيها هاد لا دات. دابا بغيت ندير الفرق بيناتهم. الفرق بيناتهم غيكون اون دوغي. ديما عقلوا الشباب راه قال لكم اون دوغي في الوطني ولا في لو فيلم فيها لو جور و لو موا و لاني و لي مينوت انسي دو سويت عرفوها غتكون تيب ديالها تايم سبان. دونك غنديرو تايم سبان ديف ايكالا دات 2 بوان سابستراكت دات 1 يعني تدير الفرق بين دات 2 ناقص دات 1. دونك الفرق غتعطيه لك ب لي جور انسي دو سويت. كاينه طريقه اخرى
باغ اكزومبل هنا دات 3 ناقص دات 1. وكاينه طريقه اخرى سهله هي هذه، تدير نيشان دات 3 ناقص دات 2 بلا ما تخدم بهذا السابستراكت. انا بانت لي هذه سهله، تدير الدات الاولى ناقص الدات الثانيه وتتحطها في واحد الفاريابل تايم سبان. تقدر تافيشي هذيك تايم سبان، غتافيشي لك نافيشيوها باغ اكزومبل هنا كونسول بوان رايت لاين console point right line وغنافيشيو باغ اكزومبل تايم سباين هي ديفيرونس 2 باغ اكزومبل. نشوف واش تعطينا لا ديفيرونس شحال. ها هي عطاتنا باغ اكزومبل 166 جوغ و4 السوايع و15 دقيقه و10 ديال الثواني. دونك مزيان. دونك جو كخوا راكم فهمتوا جوسكا ماتنون. دونك شلنا كيفاش ديكلاري تايم سبان بلو جور جديده، كيفاش دو دات دير لهم ديفيرونس ناقص انسي دو سويت. نحاولوا نكملوا شي حاجه اخرى ونساليو. باغ اكزومبل هادو مهمين تتحتاجهم في الوطني بزاف. دونك نقدروا نديروهم هنا ماشي مشكل. دونك ديكلاريت واحد لا دات ها هي. من بعد سيبوزون بغيت ناخذ لو موا لاني العام ديال واحد لا دات، تدير سميت الفاريابل بوين يير، تدير بوين تيخرج لك ها بوين رزلتي تحت كاينه بوين دي بوين دات. بوين دات تاخذ غير هاد لابارتي ديال لا دات بلا السوايع والمينوت والسكوند. بوين يير، بوين يير تاخذ العام بحال دابا هنا 2015. بوين مونت تاخذ غير الشهر تكون انت. بوين دي تاخذ غير لو جور 15. بوين اور الساعه. بوين مينيت. بوين سكوند انسي دو سويت. تري بيان. تقدر دي اوف ويك شد تعطيك دي اوف ويك. دي اوف ويك تعطيك سميت لو جور بحال دابا اليوم فوندغودي نعطيك سميت لو جور فرايداي ازا كومبري. وتقدر تحولو فرايداي تحولو لاش تحولو لواحد لونتي. دونك نتيستيو باغ اكزومبل هادي نديرو كونسول بوان رايت لاين كونسول بوان رايت لاين باردون كون افيشيو باغ اكزومبل هاد ويك داي. دابا هنا على حساب هنا شحال لو جور دو لا سيمين افيشي لي حنا في اين جور في السيمانه هاد دي ويك داي اكزيكوتيوها. دونك افيشي لي الجور 5 جور باغ اكزومبل لان عندنا الزهر. دونك هاد لا دات حتى هي عطات لو 5 جور بحال نيت حنا اليوم كاين نيت فوندغودي. نقدر ندير نيشان ماي دات سميت لا دات بوان دي اوف ويك. واش غتعطينا؟ ما نكونفيرتيهاش الاونتي. لاحظتوا عطاتني فرايداي الجمعه. دونك حتى هاد لا دات سبحان الله طلعت الجمعه النيت بحالنا النيت حنا اليوم. تري بيان. نكملوا شي حاجه اخرى. صافي هنا راه بغيتي غير دير تيست دي اوف ويك تساوي فرايداي، ولا تقدر دير دي اوف ويك بوان تيوزداي دي اوف ويك بوان فرايداي. احسن ما دير اونتر كيومي نيشان فرايداي. راه بغيتي غير تيستي وسط شي ايف ولا شي حاجه. المهم نشوفوا دات تايم بوان ناو شناها. جو كخوا هادشي مهم. دونك لي زوت حاولوا تيستيو في الدار. باغ اكزومبل هادي مزيانه. سيبوزون واحد لا دات بغيتي تحولها لواحد لو تيب، تدير بوان تو سترينغ وتعطي لو تيب اللي بغيتي تحول ليه. بحال دابا ما عجبتش تكتبها بحال هكا لو 8/12/2015 تتقول لي افيشيها بحال هكا. نتيستيو هادي. تقدر انت تتحكم في لافيشاج اللي بغيتي. دونك شوفوا لافيشاج كي غيجي. ملي قلت لي 4 ديال لي ام بحال تنقول ليه لو موا كتبوا بالحروف وكتبوا ماجيسكول بالحروف ديسمبر 08/2015. فهمتي؟ سيبوزون قلت ليه دير 4 المرات. دونك شنو دار؟ لاحظتوا حتى لو جور كتبوا بالحروف. حتى درت ليه باغ اكزومبل مونت غير 2 مرات حتى هو غيكتبوا غير وفاصله. هنا تقدر تحكم وتقول لي الفاصله دير فاصله دير اللي بغيتي تقول لي قول لي. فهمتوا ولا لا؟ دونك مزيانه هادي.
دونك مزيانه. دونك تدير سميت لا فاريابل دو تيب دات تايم، تدير بوان تو سترينغ وتحولها للفورما اللي بغيتي. نقدر نعطيها لكم في الوطني هذه، يقول كتبوها افيشيو سو لا فورم سويفونت. دونك عقلوا عليها، تديروا بوان تو سترينغ. دونك لي زوتر الريست غتكملوه في الدار. هنا كاين واحد الكور غابيدمون غنوريكم سميت لي فونكسيون وتيستيهم في الدار. كاينه بوان دات، عرفتوها، تعطينا لا دات، تعطينا لا دات بلا الساعه والمينوت. تيستيناها هنا بحال دابا درنا في شي كونسول بوان رايت لاين. هادي باغ اكزومبل جو سي با، نديرو كونسول بوان رايت لاين. هادي اصلا درنا فيها غير لا دات، ولكن ماشي مشكل. نديرو نيشان بوان، درنا بوان تو سترينغ نيشان. شوش غيوقع؟ غتافيشي لينا تا المينوت والسكوند والساعه. درت ليها بوان دات، غنقول لها افيشي ليا غير لا بارتي دات. بحال درت بوان يير غير العام. دابا انا نقول لها لا دات كامله. دونك لاحظتوا، دونك نورمالمون حيد غير لا بارتي دات، ولكن هنايا دونك اتيستي هادي. دونك دونك تيستيو هادشي اللي راه لكم في الدار. باغ اكزومبل هنا دي اوف ويك، دي هادي شناهم اور ميلي سكوند مانث ناو، شنا سكوند تو داي. تعطيك لو جور لا دات اكتويل. دونك هنا دونك هاد تو داي الشباب بحال ناو. فين هنا دونك ناو، وهنايا تو داي تاهي تقريبا نفس الحاجه. دونك تيستيهم بجوج، بوان تو داي وبوان ناو. اد تاجوتي اون ديوراسيون، اد دايز، اد اورز، اد ميلي سكوند، اد مينوت، اد مونت، اد سكوند، اد ييرز. كومبير تو، راه بغيتي تقارن واحد دو دات، تقدر تقارنهم كومبير تو، ولا تقارنهم بايكال ايكال. دايز ان مونت، دونك شحال كاين من دايز، لو نومبر دو جور في هذاك الموا. ايكوالز سي تقدر تقارن بها، راه كان نفس لوبجي ريفيرونس باغ ريفيرونس. از لي بيير، هذه مزيانه. شنو هي لي بيير؟ هي اون اني واش ترجع لك ترو ولا فوس، على حساب واش لاني الي بي سيكستيل ولا لا. شنو اني يعني واش العام، واش سنه كبيسه ولا بسيطه. از كومبري. دونك سابستراكت هنا هي بغيتي دير لا ديفيرونس اونتر دو دو دات. كاينه تو لونغ دات string، تو لونغ تايم string ainsi de suite. تو شورت دات string، تو شورت تايم string، تو string. قلنا بغينا تعطيوها واحد. دونك كاين هذا الشيء. بغيتو هاد الكور حتى هو راه كاين في جوجل، دخلوا وكملوا هاد الشيء كامل باغ اكزومبل. دونك راه لاحظتوا كاين حوايج اخرى هنايا ما نقدروش نديروا كل شيء. دونك جو كخوا داكشي المهم قلتو لكم. دونك هادشي هو. دونك هنا كاين دوطخ شوز راه بغيتو تيستيهم من بعد، تيستيهم. دونك هنا اللي يضيق الوقت ما نقدروش نديروا كل شيء في الكور. دونك غنحبس هنايا، والله يوفق الجميع الشباب.